عليكم شباب، رجعنا لكم مقطع جديد واستراتيجية جديدة ب Clash Royale. مثل ما تشوفون يعني وصلت ال arena الخامسة وحققت انتصارات، يعني انتصارات لا محالة لا. يعني مثل ما تشوفون يعني خذيت جيوش، خذيت مثل ما تشوفون المراية اشتريتها، طلعت لي بالمتجر، اشتريت المراية بس الباقي الجيش لا هو طلع لي مثل ما تشوفون، طلع لي السم، طلعت لي ارواح النار، طلعت لي ال zap، طلع لي الساحر. مثل ما تشوفون قدامكم كل الجيش. المهم استخدم هاي قدامكم الاستراتيجية، يعني تتكون من تنين، هاي اسهام، تتكون من حشد ال minion، راكب الخنزير، غيلان الرمح، فارسة، بربري، بيكا صغير. استخدمها بصورة صحيحة. انا مساحة حجم بس خرب التصوير، يعني صورت من جديد، يعني التصوير صار ناصي بس صورت من جديد. المهم مثل ما تشوفون راح تطلع لكم هاي مشاهدة ونشوفكم اياها. من تستخدمها استخدمها بصورة صحيحة، يعني كون مرتاح، أهم شي الراحة، يعني لا تستعجل تذب جيشك، اكسيرك لو حافظ عليه، لا تذب اكسيرك كله، تذبه لازم كله هجمة واحدة تذب كل اكسيرك، لازم تبقي اكسير للدفاع. يعني هو شوف يستخدم كل اكسيره، يعني انا لي هسه يعني ما ذاب توني ذبيت فارسة. مثل ما شوفون هذا السنة تعتمد على اليمن، تعتمد على الفارسة، تعتمد على التنين، أكثر شي فارسة وتنين تعتمد عليه. مثل ما تشوفون انتم منزل انا راكب خنزير، بس هي ما تعتمد على راكب الخنزير. راكب الخنزير استخدمه على ما يعني الوقت يسرع، استخدم راكب الخنزير انا. مثل ما تشوفون يعني دب هواي اكسير وما اقدر الا ياخذ شوية. انتظرت العملاق يجي، انتظرته يعني ظل محافظ على الاكسير، وشوف راح قبل يستخدم، راح يذب يعني الكرة، راح يذبها. انتظرت انا، انتظرت يعني ما استعجل. خذ من عندي هو، يعني خذ من عندي، شوفوا يعني ليش انا ما اخذ من عنده شيء، يعني راح اخذ من عنده ضربة قليلة اللي حاليا ليش ما مستخدم، يعني ضربة من التنين. يعني انتظرت، يعني انتظرت قلت اشوف شو يسوي بعد، شو يسوي. لوال فارسة بيكة صغيرة يكونها بالمرصاد دوم. راكب الخنزير من تستخدمه يعني من يسرع الوقت تستخدمه يعني من الجهة الثانية، هذا استخدمه من الجهة يعني تهجم من عندها، هو يظل على جهة يعني يهجم يهجم يدي يفلش لك تاج مثلا اتجاه 3، يفلش لك 1، بس انت ما تستخدمه يعني مو من هنا، يعني يظل صاك على هاي الجهة، تهجم منها تهجم منها، تذبها من هاي الخنزير، تذبها من هنا. إذا ظل لك مضاد تنتظر المضاد على ما يطلع تذبها هنا. مثل ما تشوفون ذبالي ذبا من هنا راح اخذ هاي الجهة انا، راح اضمنها لي. انتظر شوف يعني ذبيت ما ذبيتها وياها من سوية، لان ذيك ضامنها انا لي بيك يعني على العملاق. مثل ما تشوفون انتظر هسه راح اكون جيشي دفاعي، ما اخليه يصير كله هجوم، يعني قليل راح اذبن، ما اخليه يعني يقدر ياخذ، هو باستطاعته يعني كره يفلش له هاي، بس ما ادري يعني، بس لو كان اكو وقت يعني انا اطحنا لنا، يعني ما بقيت في شيء. انتظرت يعني حاول يشوف يعني كل هاي ويحاول يفلش هاي. يعني يجوز يعني هو حس يعني الخنزير يقدر ياخذ هاي بعد، ما ادري. المهم استخدموها مرة واحدة، اقول اجربها مرة واحدة. 29 كاس 30 كاس، قول ما اريد انهن هجمة ما رايتها. المهم مثل ما رويتكم هذا الجيش توصل به ال arena، يعني حققت بها انتصارات مثل ما قلت لكم هواي. الحاب يجي ل clan اسمه ملوك الماضي، clan جديد ان شاء الله راح اصير بالمسابقات جديدة. الحاب اهلا وسهلا، هذا كلاننا مثل ما تشوفون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.